ليش؟ تعبانة؟ زين، بس ناوي تلعب سكوتر؟ من زمان تبون تسيرون سعدية صح؟ واخيرا بنروح اليوم؟ كنت صغيرة رحتي. ها؟ يوم انا كنت صغيرة رحت؟ لا. زين يلا let's go to سعديات، okay؟ Shopping. Shopping. Let's go to سعديات. وصلنا وين؟ ممشى سعديات. الجو حلو مو بحر. يلا ناخذ، يلا خذ اختار شو تبين. شو تبين شيخة؟ تبين chocolate cake هذا؟ و peanut؟ شوفي ال baby قاعد في baby chair. ليش كيف؟ ليش قاعدة تبين baby chair؟ انت baby ية؟ لا. شوفي ال view مالنا حلو. شيخ البحر، ها؟ شيخة في عالم ثاني. يلا وصل. لا ما تحطين تحت ماما، ما تحطين تحت. وصل cake، honey cake لا شيخة كيف تاكل؟ لا انت تعبانة ما تاكلين ice cream ماما، ما تاكلين ice cream وانت تعبانة. كيف؟ Yummy؟ حلو؟ شيخة ما تاكلين ice cream، انا اقول لك شيخة، شيخة ما تاكلين ice cream. ما شيخ سلام. Oh my God، وين راح كل الكيك؟ من كل الكيك؟ كليتوا كيك ولا سويتوا mess كله؟ وشو سوى يوم كليتي ice cream؟ ايوه اللي ما يسمع كلام ماما شو يستوي؟ شيخك لما تتكح لما تبى تزوع صح؟ ال view حلو، البحر حلو؟ ها؟ بتطيحين. حلو البحر سلامة. سيارة من هذا؟ كل البيبيات يلعبون. شو السالفة؟ ليش؟ ليش تبون تضاربون؟ على ال view على هال view الحلو تبون تضاربون؟ لا لا لا. حلو صح سعديات؟ ايوه سعديات ما في حلو. تشوفين هذاك كبير طويل هناك؟ ايوه ايوه، تعرفي شو هذا؟ Museum مال شيخ زايد. بعد under process، بعدين بيستوي ان شاء الله بنروح. Okay؟ Museum. ليش دقيقة الكاميرا wait. لا مو بهذا، هذاك بعيد اللي هناك ورا، مو بهذا. ايوه الطويل وكبير. ايوه. الحين انتي okay ولا تعبانة بعد؟ ها؟ ما تبي تلعبي سكوتر؟ هلا. ايوه هذا museum ان شاء الله بيكون مال الشيخ زايد، بعد بندخل فيه زين. شوف ايوه اللي الحين under process كله construction مستوي الحين. تعالي نقعد هني. ايوه يعدلونه، تعالي نقعد هني شوية. تبين تنزلين تحت؟ اكيد؟ ما بتخافين؟ You sure؟ عندنا ملابس ال shoes كله بيخترب، يكون كله تراب فيه. شو سويتي؟ الجو وايد حلو. طاحت. ايوه سلامة طاحت من كرسي. اي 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 اي. تعالي تسوي حركة. شوفي تعالي. اها ما تلعبين لا شي غلط. لا اسأل شيخة. يلا يلا شيخ تفضل. شو التحدي تلعبون انتو؟ شو التحدي؟ تعالي شوفي، لازم تشوف من يجيب اقل دقايق. okay يلا يلا اول شيء دور سلامة. يلا 1 جو. زين ما قلت لين وين زين. كم 12 seconds. يلا بسرعة بسرعة سلامة بسرعة. يلا لازم هني نفس stop stop. كم 22 seconds. سلامة 22 second. انت هذا الحين دور شيخ. يلا يلا لازم تجيبين اقل. okay بس شوي شوي لا تعورين. 1 صبر 1 2 3 go. Did you start? بسرعة شيخة. سلامة بتفوز. يشوف الناس بسرعة بسرعة بسرعة. كم استوى؟ كم يابت شيخة؟ أشوف كم؟ زين كم زين؟ 53 سلامة وشيخة 22.61. اوه سلامة انت كنت شوية بطيئة هناك كنت تلعبين. يلا مرة ثانية. يلا دور سلامة. يلا 1 2 3. انت توقفين. يلا لو تجيب اسرع. والله بالليل. اوه stop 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 تدعميني 20 seconds. سلامة يابا 20 الحين اقل. يلا عندك شيء. كم seconds الحين اشوف؟ 10 seconds. توقف هناك مشكلة هي. تمشي حلو هني صح؟ يلا سوي jump يلا. بتطيحين بعدين okay؟ بسم الله. انت قلتي بتسوين jump؟ ها wow. تعبتوا ولا تبون تمشون بعد؟ تمشين؟ خلاص مشينا وايد، نطلع من هني. الكاميرا ما اعرف ليش يستوي كذا كذي. المهم مشينا وايد ونرد الحين okay؟ في هذا الحين شيخة شوفي الحين it's more clear. شوفي ال museum. شفتي هاي طويل؟ هذا هو ان شاء الله. بعدين يوم بيجهز بنسير okay؟ اي okay. يلا.